يا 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 يا. لا لا لا. بدينا ولا لا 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 يا خير مرضت كيف نفسك يا سيدي كيف؟ لا لا لا. لو شايفك وش؟ نعمل واحدة. شبيك انت؟ ويستنى فيا. بزنتك بو. انت. ايه ليه بو؟ عايشوا فيا. شحال شنو فيك؟ مش نمشي ياخذ، مش نمشي ناخذ من الزودية. شنو؟ شنو زودية؟ زودية. وش بو؟ مشاركي. ما انا سؤال. اجا ولدي اجا زوجي. يا اخي بوك شغل. مشاركي وغني. وين؟ بلبل. وامك؟ تطلع كلام ولا؟ لا، أمي شدتها. شداد من السويرة. لا صحيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت عندي مش ما وحش عليك، كنت وحشت وحشتني، مش تحب عندي مش بس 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 كمان ايش فيك تو بصراحة؟ ايش فيك تو جيت الباب؟ وأنا ما عبسني. فكرت سنة فينا استفدت ولا بس سنة فينا عشان امك في السنة صح؟ سيدي ولدي انا مش عقراية، ولدي الحسن والنسب مش عقراية. ما حد شيء هذا دريب ولا. نوفل يا خويا مش كرسي استاذ. أخويا ما عبدني يكذب عليك. بالله جيرانك يكذبوا عليك، امك تكذب عليك، اصحابك يكذبوا عليك، عليك عليك شو يا ديز يا ديز عليك عليك تروح عليك يس عليك عليك معاك عليك عليك ايش عم يضربوا يضربوا يس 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 جربت معك هات شوية بيان. لا أخويا، أنا شغلت من عندي فوق مش عارف. يبقى تاخذ من عندي. يبينا الخدمة اللي عملناها. لا كنا مش كنا. ولدي ولدي. ما عادش تعود بس على. لا لا، يكون بلاصة. ما تبوك سيجارو كاريكا ما سيجارو بركة يتشاور شعر ابوك الغالي ما رضى الله كده برضا الوالدين مش تهدمني يا عم. راجل راجل كيبو الراجل ترك يا صلاح. كنت استاذ معناها ولدي يقصد فيه معناها التربية الحسنة والاخلاق معناها متخلق مش كله. يقول ابي يا غالي انا بو. لا لا لا. صح الله يضحك الله يضحك. انا سيدي باش نوريك ولدي القراية اللي علمتها له ما نسالش يكتب لك كتيبة ولا ولدي قاري ولا جبت روحك كيما عملت كده يا شباب يا عمري. انا ولدي راهو لا. شوية في القراية باش نسمعك. ايوه ولدي اول درس علمته لك. راح. صح لا. صحيت يا وليدي راح التربية هذه راح. راح عودني سمع استاذي. صحيح سمع الاستاذ سمع حاجة اخرى. باش نسمعك احسن حاجة علمتها لك. تراه ومزيود. صحيح يا وليدي ربي نجحك ربي نجحك على رايك بالله. ترى. نكتب لك حاجة اخرى. تراه ليه؟ بندير. صحيح، هو كلها الاستاذ. بندير. ليه استاذ؟ ليه؟ ما تسمع تاع بندير. لا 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 استاذ، انا ما في قرايه معناها ايه؟ شوف معناها شاشه كتبناها والحمد لله. بارك الله. الله يبارك استاذ، شوف بلاصة نحترمك، ما دام في التعليم نحترمك ونحترم حافظها حافظها. لا غلط، سمعني. انا حفظت محفظة اخرى. لا. بابا انا نسيتها. قلت لها فينا هذه في الدار. معلم. يا استاذ يا سيدي معلم، بالله هو عندي محفظات حفظتها وكده في القراية بتاع عندهم. بعد اذنك تفضل اللي يسمعوا محفوظاتنا الجاية. يا أمام ليش اسبوع؟ ليش تلميذ نجيب؟ شوي نورتي وجهي برشا بس. شو رايك يا استاذ؟ توكل يا ربي هيك تعال البلاد منه تنزل تختار يعني. تحسب حاجة باهيه، معناها انت مثقف فيكم، فهمت يعني حتى ديما تقع بالفريد هذاك. استاذ يرحم والديك، احنا فرحانين بيك وفرحانين بالساده المعلمين اللي كانوا لهنا بصغار باش هما شافوا الجيل الجديد تاع البلاد، فهمت؟ لا ايش حوالك يا ربي؟ الله يرحم والديك. يا عمي ما تعرفوش ما تعرفوش الاسم محمد ولا ولا مش على اسم بالله. فنان شعبي كبير يعني تشبيه. لا لحظة ولا ما تخش نقول العرض اللي قدامك الفنان شعبي الحمد لله حفلات معروفة برشا، خدم برشا اغاني في الصم والبكم معروف برشا، كده الصم والبكم بيخرج ويمشي يغني، والحفله دي اللي عملتها الحمد لله شرفت تونس. انا عملت حفلة في دار العرجس 90 سنة فوق، وشرفت تونس، شرفت تونس. انا حتى خرجت واحد الوطن. صحيح. مشيت برشا دول، مشيت في الكاميرون، مشيت. هو الكاميرون يحبوني ياسر، شنو الكاميرون؟ شو زامبيا وموزمبيق طاهر موزمبيق يحبوني 18 عليك والله يحبوني عليك. ارجع. فنان كبير. بالله يا سيدي فنان كبير. يعني يقولوا ايه ولا تربحوني السهريه الاولى؟ ها؟ ولا تروحوا بيقول نعمل ماتش معدل ومش هتكلم عليها. بلا بلا وتربحوا حكمكم موفين ولا حاجة كان شعور يا صح دايما يجي. العقل في خوي العقل. تفضلوا ليه؟ مين يبلوش ولا بفلوس؟ هيك بس ليش معناها؟ انا احكي معاه يا جماعة ليش؟ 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 استاذ انا قلت لي تحب نتشرف بالجيل دارك ونخدم معاك تو نخدم لك بلاش معناها. ما هو مش بلاش. ولا كان نخدم لك بلاش. قداش تعطيك معدل؟ قليل. هاي نعطيك بالضبط 16. 20 20 هاي 19 لا 20 20 عيشة. بص المعلم بتاعك ولدي انا ولدك يعطيك الصحة. عيش ولدك. ايش رايك فيه؟ قاري ولا مش قاري؟ صح تنظف وعنده صحة قدام الحمد لله بحاول الله انك تزوج. صحيح. فرحان ولا مش فرحان؟